لي زامي كي دايرين لاباس عليكم؟ نتمنى تكونوا كلكم على خير وبخير. تلاقينا في فيديو جديده. هذا الفيديو غادي ندير لكم الروم تور ديال لابارتمون اللي كنا جالسين فيها في لو فيو بور ديال مونريال. جات في السونتر فيل، جات واحد المنظر واعر غادي تشوفوها دون با لونطون. دونك خليكم معنا نديكم تشوفوا لابارتمون، ليموبل فين جا لابارتمون. سي ان ايموبل هيستوريك زوين بزاف. خليكم معايا باش تشوفين. تشاو تشاو توت لي زامي. كيف ما وعدتكم غادي ندير لكم روم تور، وها هو الباتيمون اللي قلت لكم سي ان باتيمون هيستوريك. هو هذا اللي مورايا جا شوكه هنايا، وهاد دوزيام ايطاج هنا فين كاين لابارتمون فين دوزنا الكارونتين. ستي توند، انا نطلعكم معايا باش تكتشفوا لابارتمون فين كنا جالسين بوندون 14 جور. اجيو تكتشفوا معايا لابارتمون اللي فينا الساعه ديالي. نبداو بلا شومبر كوشي. هذا دابا واحد لابارتمون جا كيف قلت لكم في الفيو بور دو مونريال. فيه اون شومبر كوشي، صالون، كويزين و سال دو بان. دونك تيتحسب 3 دمي. هنايا في كندا كيعطيوهم ان 3 دمي. دونك ها هي لا شومبر كوشي زوينه، elle est spacieuse ou le plus important qu'elle est lumineuse. داخل لها لا لوميير دو بارتو. يا دي فونيتر، يا 4 فونيتر كيف ما كتشوفوا اللي كيطلوا عندهم واحد لا فيو اكستراوردينير. باش كتفيقوا في الصباح فريمون كتشوفوا واحد لا فيو مانيفيك. ها نتوما كيف ما كتشوفوا معايا. كيبان لكم هنايا هنايا les restos, des pizzerias, des coins où vous pouvez prendre un café en famille, entre amis. عندكم vraiment وهنا كتكون l'animation كيكونوا des fois هكا des shows, des trucs vraiment sympas à voir. الجو اليوم صافا، نهار اللي وصلنا كانت الشتيوه شويه، مي الحمد لله. لابارتمون فريمون كيف ما كنا كنشوفوها في لي فوتو كيف ما لقيناها. كيف ما كتشوفوا هي لا شومبر كوشي، الديزاين ديالها الي سامبا. فوالا عندنا الاسباس رانجمون فين نحطو حويجاتنا. كاين هنايا واحد اللعيبه فين نديرو لا بوكس. الناس اللي عزيز ديالهم لا بوكس. دونك كاينه هنايا كاين واحد ان غران ميروار بور فوار لو اوتفيت دو داي. ولكن malheureusement حنا اوني كونفيني كيما قلت لكم، دونك اون سور با. دونك لا بلوبار دو طون كندوزو غير دي سواري اون بيجاما ديفون نتفليكس. دونك فوالا حيت ما عندنا ما نديرو، دونك اون باس تو نوتر طون ا ريغاردي دي سيري ولا دي فيلم. وفوالا دونك ما نطولش عليكم. هذه هي لا شومبر كوشي كيف ما شفتوا معايا. ونوريكم هنايا جوست ا لونطري. هنايا في لونطري كاين واحد الكوسان اللي او ميم طون ان اسباس دو رانجمون كيمكن لكم تخبيو فيه دي تريك. وهذا كيتستعمل باش تصاوبوا لي شوسور ديالكم قبل ما تخرجوا. هنا فين تعلقوا لي مونطو ديالكم. هنايا واحد لا طابل دابوان اللي تقدروا تحطوا فيها لي كلي. دابا مع الكوفيد وداكشي تحطوا لي ماسك ديالكم، تستعملوا الجيل هيدرو الكوليك. المهم تحطوا فيها لي كلي ديالكم. هنايا كاين بزاف ديال لي طابلو في لابارتمون. انا بصح حماق على لي طابلو. لا ديكوراسيون كتعجبني بزاف. تكون بيان سور ما تانكومبريش عاوتاني لي سباس، تكونوا دي تريك اللي بالعكس كيعطيو واحد لو كوتي زوين، كيعطيو واحد لا ديكوراسيون زوينه لابارتمون او ميم طون ما كي انكومبريوهاش. دونك كيما كتشوفوا كاين هنايا الصوفا، كاين هنايا واحد الفوتوي هنا. البلاصه الوحيده كيف ما شفتوا اللي نقدروا نشوفوها منا هي هاد الفينيتر هادي. كان فيو كو اون بو با سورتير، دونك كنشوفوا الدنيا غير من الايمن نشارجو انا طوندون ندوزو هاد لي 14 جور. وفوالا دونك غنديكم تشوفوا معايا لا سال دو بان.
فوالا هانتوما كيما كتشوفوا لا سال دو بان فيها واحد ليسباس دو رانجمون وفيه ميغوار او ميم طون. هنا كتقدروا تحطوا الحوايجات ديالكم. كاين هكا ميغوار سو فورم دو سيركل. كاين هنا لافابو. كاين تحت منه اسباس اوسي دو رانجمون واحد بيتي بلاكار فين تقدروا تجمعوا حوايجاتكم. كاين اوسي واحد البلاكار حتى هو فين تقدروا ديروا هادوك لي سيرفييت هيجين. تقدروا ديروا بابي جينيك. تقدروا ديروا لي شامبوان ديالكم اي تو. كاين هنايا دي تواليت فوالا. هنا كاين واحد البلاصه ديال تقدروا ديروا فيها لا ديكوراسيون اللي بغيتو. هنايا دايرين دي بلانت. وهنايا لا دوش اللي كامل كبيره بزاف. هانتوما كيفما كتشوفوا معايا كبيره ليسباس ديالها فوالا. فيها اون دوش. فيها اسباس فين ترونجيو لي شامبوان ديالكم اي تو. فريمون جادور لا ديكوراسيون. يحتاج جليج باش مصاوبينو. جو بونس جليج هذا نوار دونك عطا واحد ليفي زوين باش ما نبقاوش غاديين بداك لو تيب كلشي بلون بلون بلون. هاد لو نوار هذا كيخرج لنا لا ديكوراسيون ديال لا سال دو بان. وفوالا ما نطولش عليكم. نتمنى لابارتمون تكون نالت الاعجاب ديالكم. نتلاقاو في فيديو جديده ان شاء الله. ما تنساوش تخليو لينا لي لايك ديالكم. ما تنساوش تخليو لنا لي كومونتير سو لا فيديو الا عجبتكم لا فيديو ولا عندكم دوط كيسيون. بيان سور مرحبا بلي كيسيون ديالكم كاملين. حنا مستعدين باش نجاوبوا عليهم. وما تنساوش تابوناو وتشتركوا في القناه باش هكا تكبر العائله ديالنا. وتهلاو لي فراسكم. نتلاقاو في فيديو جديده. تشاو تشاو.